لحظة مر عليك بلجن اشوفك. وعليكم السلام. لا يا عيني، شلونك؟ الله يسلمك. ابو غانم. الله بالخير غاتي. الله بالخير. الله بالخير غاتي. الله بالخير. الله بالخير غاتي. انت كافي عاد كافي. طماطة. عيوني حززني واحمسني. الله يسعدني ومنكم يبعدني. سافر. وين شاي ابو غالب؟ هذا شاي ابو غالب. بس من رخصتك عندنا سالفة. عندنا سالفة. اقول لكم هذا من جايبينه؟ اقول لك هذا من شابته زهديه، هي شابته هيك نزل. اي ما عليك بيه. ابو غايب حبيبي كمل سالفتك كمل. هاي هاي شو صايرة سوالف مو ورايا واني ما ادري. ولك مو ورايا يعني من بعد اني ما موجود. هالجكي زين اذا انت مو موجود بعد شلون جيت؟ هسه خلي كمل سالفته. انا ابو غايب كمل سالفته، ترى اذا ما كملت سالفتك ابو غانم راح تطق فلوساته ويهرب. اي والله انا فتيت اللي يفتهمني. انا اعرفك انت شقد فضولي. كمل ابو غايب كمل كمل. يوم من الايام جماعتي قالوا نريد نشرب شاي يمك، وتعرفون قلت لهم كل الهلا، قابل اطردهم. لا لا ما معقولة، ما معقولة تطلع من ابو غايب، شلون يطردهم؟ عيب خطاره. رحت على اخذكم ام غايب ومطارد، قلت له الجماعة راح يجون يشربون شاي يمنا، اريد تسوين شاي من ايدك المعدله. قالت لي يا رجال ليش انت ما تدري انا وصلتك على شكر صار لي اسبوع. قلت لها سهلة. سهلة؟ وانا اعرف شنو سوت. شنو؟ خلت صباعتها. وين خلت صباعتها؟ عجبيك عجبيك، لا يروح بالك بعيد، خلت صباعتها بالشاي. شلون يعني؟ نكمل سالفتنا لو نقوم نروح؟ تقعد تقعد فيك انت. انا راح اخليك تكمل سالفتك، مو لخاطرك، خاطر ابو غانم. يا ابو جبت لهم صينية الشاي وقلت لهم اكو استكانه ما بيها شكر، واللي يتصوصل من حظه باكر نتغدى يمه. الجماعة شربوا الشاي وظلوا على الصامت ولا واحد بيهم سولف. شوف عيني شوف، هاي الدكة الناقصة، عزم الجماعة على الشاي وانا وياك ما عزمنا، ويوميه شايات على. انت على مستأكل على واحد ما يدفع حق الشايات، ولك زين ما عزبنا كان الغدا صح علينا. والتالي وياكم شلون نقوم نروح؟ اقعد عينك اقعد، لا يطيق بيك عريق ونبتلي بيك. ترى الاستغلال مو حلو والناس تشوفك بالعين الصغيرة، انت كافي انت كافي، انت بطلوا على السوالف تبطل. انت كافي والله فضحتونا، يقلدون على طماطه. عيوني شبي طماطه؟ تشوف ما كان حسسني واحد من السنين. الله يسعدني ومن هاي الشلة يبعدني. انا ما اقعد يم هذا نفسية وما ينجرى، اقعد يم حبيبي واخويا وصديقي وعزيز علي. عيني عندنا سوالف خاصة. تهبل مثل الجماعة يا مسكه عنده سوالف خاصة. شوفوا ضبعه.